بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. كما كتشاهدوا انا راني في السوق ديال l'abattoir. هنا هذا الفيديو هذا خاص بالاثواب. هذا الثوب هذا اللي كتشوفوا ديال هذا الموديل هذا هكايا مطروز، راه كيدير 5 الاورو المتر. نتوما المهم هادو الانواع تاع الثوب اللي جديد، هادو فيه الالوان الاحمر و كاين هذا الابيض، هذا كاين ها هو الاحمر. وهذا بشحال اخويا الثمن ديالو؟ 5 اورو المتر، كلشي. كلشي 5 اورو المتر. هذا كلشي كان كيديروا 15، دابا 5. راهم منقصين في الثمن، كانوا كيديروا 15 الاورو، دابا راه دايرين لهم 5 الاورو المتر. ودابا رحنا على الابواب ان شاء الله، على دابا راه فصل الربيع والصيف، دابا العراسات والمناسبات، اللي بغى يجي يشري الثوب مرحبا به، راهم منقصين في الثمن. وهذا بشحال دايرين له الثمن؟ 5. المبرة 5 الاورو المتر، المبرة اللي بغى يطرز ويصوب. وهذه راها جوهرة، وجوهرة بشحال دايرين لها الثمن؟ انتم جوهرة، انا سقسيت. والثمن ديال الثوب ديال جوهرة بشحال؟ اما جوهرة هادو هذيك 30 اورو، هذيك ديال الاخر جات. هذا هو الموديل جوهرة ياك هذه؟ نعم جوهرة. هذا الثوب اللي عاد خرج جديد ديال جوهرة، قال لك كيدير 30 الاورو. هانتوما فيه الازرق، كاين هاد الالوان هادو الازرق، وكاين هاد الاحمر حتى هو زويون. لا هذا المبرة. المهم قال لك الاثواب كاملين 5 ديال الاورو المتر، كان كيدير 15. انتم هذا مبرة وهذا جوهرة حتى هو. وهذا ديال جوهرة les simples، شحال؟ هذه كدير 7 اورو المتر. هذه كدير 7 الاورو المتر. هاد الجوهرة هذه فيها ال orange وهذا المخيضر، هذا اللون هذا مخيضر زويون. المهم وفيها الالوان موديلات. هانتوما كاين هذا، هانتوما شوفوا هذا. واو شوف شحال زوين هذا، هذا كله بالعقيق الاحمر فيه الازرق. اخويا هذا بشحال؟ يلا حتى هذا ب5 الاورو. وهذا اللون هذا كيحمقني انا، هذا اللون زوين هذا كيعجبني. كاين فيه الابيض وفيه الاحمر فيه الازرق، gris، خضر. هانتوما اللون خضر صفر. المهم 15 اختي المترو. كيف كيف. السيدة هي خدات من هاد المبرة هادي بالصحة والراحة. زوين هاد الثوب هذا مخير، هذا كيجلس سنين زوين. بالصحة والراحة. نرجعوا نشوفوا هنايا. هانتوما هذه قلنا الموبره، هانتوما كاين هاد الشكل هادو في الموبره، قال كلشي كيدير 5 الاورو. ونشوفوا هذا الثوب هذا عاوتاني الثمن ديالو. هذا هو حتى هذا موديل خارج فيه وريضات، هذا في الكحل. وكاين هاد الابيض هذا، هانتوما الزواقه ديالو كيفاش دايرة، هانتوما زويون. كاين هاد الشكل هذا الطروز. المهم هادو كاملين ياك اخويا 15 الاورو هادو المتر ياك. هانتوما فيهم الالوان الاشكال، هانتوما كاين في الموف، وكل واحد واللون اللي كيعجبو. راه كاين معلقين الفوق كما كتشاهدوا، حتى هو فيه هذاك وردات جوهره. وهادو اللوانات اللي يعجبوني، هذا قال كيديروا 5. هانتوما مطروز واجد بلا ما عاد تديوه طرزوه وتوجدوه. زوين هذا. شحال يدير له؟ 5 الاورو المتر داير له، قال لك كان كيدير 15 وراه نقصوا فيه. ها هو باللون. حتى هذا زوين. كاين هذا اللون. لا فيه الالوانات. شوفي ها انت، شوفي راه داير لي هذا عاود مزيون. هذا انا بغيت واحد بنت خويا غادي تزوج. هذا غزال هذا. شحال هذا، شحال هذا المتر؟ هذا بشحال وليدي هذا؟ شحال قال لك؟ ما قالش عاد. شحال هذا المتر؟ هذا صوروا. شفتي زوين والله الا زوين هذا، عجبني هذا. ولكن التحتية ديالو واش بيه بالتحتيه ولا بلاش؟ لا خصو ضروري يبيع لك هو التحتية. اجي واش بيه بالتحتيه ديالو؟ والتحتيه بشحال؟ التحتية 3 اورو. مزيانه. 9. 9 الاورو. شحال؟ 9 الاورو، وهذا كيدير 5، غادي تشري 3 من هذا و3 من الاخر، وعلى حساب المراة عاوتاني ولا دقيقة قليله. ايوا صافي 3 المتر هتكفيها ولا 25 اورو. مزيانه ياك والله الا زوين، حيت يبان متقون. لا الخد هذا ثوب زوين. اللي بشحال انا يخص اكثر شحال انا. حتى اللون ديالو زوين. عريض عريض. المنكب ديالو فيه المنكب. زعما اللون زوين، هذا اللون زوين. عجبني هذا الخضر. شوفي الالوانات الاخرين وقارني عاوتاني، راه كاين الالوانات ليه. كاين الالوان، كاين الالوان. ها انت وقلتها هو شوف. كاين في هذا الشكل هذا. هذا عاود. وكاين في هذا الخضر، ولكن هذا احسن، هذا زرق. زوين هذاك. لا هذاك عجبني. انا بغيت بوردو، نبغي فهمتيني. كل واحد شي حاجة rose normal. هذا القفاطن عاوتاني. هذا القفاطن. هادو عاود خرجوا. وهادوك عاد خرجوا ياك؟ هادو حتى ما عاد خرجوا هادو. هانتوما البنات، ها خالتي كتسلم عليكم. الله يسلمك. هانتوما هادوك قالت لك مزيانين القفاطن. هذا بشحال؟ 15 اورو. لاش 15 اورو؟ المتر ولا la coupe؟ ها ولدي. ها 15 المتر ولا لا؟ الحاجة ديالي 15 اورو المتر هذيك بروكه. ايوا ما كي سميتو هذا؟ كي سميتو هاد الثوب هذا؟ كي سميتو؟ هذا كيديروا قفاطن اختي، ما نعرفش الخريطة ديال القفاطن ما نقدرش نعرف. تيجي واحد ليها نهار الحد. المهم خوتي خواتاتي، كنشكركم على المتابعة ديال الفيديو الى الاخير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم وسلام كبير كبير وعزيز، وكنتمنىكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير، والسلام عليكم.